صباح النور، صباح الخير، صباح الفل والياسمين. ان شاء الله نهاركم زين، ان شاء الله الفيديو هذه تلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله عندي واحد الخديمه غنمشي نخدمها، ومن بعد غادا ندوز لواحد البلاصة تيبيعوا فيها les ordinateurs والحكايات الكل هذوما ديال التكنولوجيا. باغا ناخذ ordinateur لولدي، ولكن قلت ليه راه ما غاداش ناخذو ليك، donc غادي نديرها ليه مفاجاه. خليكم معايا نشوفوا اليوم في غادا نمشي ودوزوا معايا نهاري كما جا جا، ونمشيو ناخذوا l'ordinateur مع بعضياتنا ونشوفوا مع بعضياتنا ردة الفعل ديالو. هو بصراحة موصيني عليه عند من العطله، قال لي ماما بغيت ordinateur، وانا كنقول ليه بلاتي بلاتي بلاتي، انا غير بالعاني عليه، فهمت؟ حيت هو باغي شي حاجة زوينة و de qualité وكل شيء، وانا قلت ليه لا، ما نقدرش ناخذ لك هذاك اللي بغيتيه، ولكن انا غير بالعاني معناتها كما قلت لكم، حيت هذه القراية غادي يقرا به، donc ما نقدرش نقول لا على شي حاجة ديال القرايه. هنايا البنات وصلت لبلاصه سميتها Espacenet، هي فيها les ordinateurs، فيها les sacs ديالهم، فيها les PC portables bureautiques، هذا فيها les appareils de téléphone، فيها les portables، فيها كل شيء كل شيء. هاد اي حاجة معناتها عندها علاقة معناتها بالتكنولوجيا تلقاها فيها، les tablettes، ال smartphones، كل شيء موجود فيها. الصراحة الاثمنه ديالها زوينة par rapport البلايص اخرين، par rapport les grandes surfaces والكل. وزيد فيها service après-vente، معناتها الله لا يقدر كي تاخذ من عندهم شي حاجة وتوقع عليها اي حاجه، تقدر ترجع ليهم هما service après-vente، يصاوبها ليك، يشوف شنو هو المشكل، يشوف شنو اللي عندك، بالطبيعة بالورقة ديال ال garantie اللي خاصك تستحفظ عليها وتبقى عندك. وكما قلت لكم انا راه غادي ان شاء الله غادي يستحقوا في القرايه، هذاك علاش بغيت ناخذ ليه شي حاجة اللي زوينة وتبقى ديما معاه. معناتها وان شاء الله غادي يقرا تقريبا 5 سنين ولا 7 سنين ان شاء الله اخرين، donc على الاقل يدوز بها 3 سنين الاولين اللي يقدر يصوب بها داكشي اللي غادي يستحقوا في القراية ديالو. بيني وبينكم كاين ال choix بزاف. الحقيقة انا دخت، ما عرفتش كيفاش نختار. عيطت لواحد السيد من تما، هو اللي قلت ليه شنو خاصني وشنو غادي ندير به، باش هو يعرف les caractéristiques ديال l'ordinateur اللي انا نستحقه وصافي. بصراحة كنت باغا ناخذ واحد ال cartable من هنا ليه l'ordinateur، ولكن جاتني غالية بزاف بزاف، بصراحة السوم غالي بزاف، donc ما خديتش من عندهم ال cartable. دابا نشوفها في بلاصة اخرى. ايوا صافي، هنايا بقيت كندير في دوره، بقيت كنتسنى حيت قالوا لي خاصهم يديروا لي les mises à jour ديال les applications اللي فيه، ويزيدوا يصبوا له ال software ولا ما نعرف شنو داكشي ديالهم. اما قالوا لي راه من بعد ما بقيت كنتسنى نتسنى، قالوا لي راه مازال واحد ساعة ولا ساعة ونص اخرى حيت كاين شكون اخر، donc قلت نمشي نشرب قهيوه. كما قلت لكم مشيت هنايا نشرب قهيوه وكلينا شي حاجة حتى يوجد l'ordinateur. هو راه ماشي معايا، هو مشى معايا ولكن حطيته عند صحابو، غادي يتقابل مع صحابو. قال لي فين غادا؟ قلت لي غادا غير نخدم وصافي، ما قلتش ليه راه غادا نمشي نشوف l'ordinateur كما قلت لكم. صافي، ومن بعد رجعت لي، قلت لي راه مشيت باش قلت لي راه قالوا لي رجعي باش نعطيوك ال devis ديال l'ordinateur، باش نعرف شحال الثمن ديالو، باش نجمع ليه فلوسو ونقرا ليه حسابو. دابا ولدي في الطوموبيل راهو في خبارو اني انا ما غاداش نشريه ليه، غادي ناخذ غير devis باش نعرف الثمن شحال. مفاجاة دابا. حل الباب، شنو هو هذاك؟ شد l'ordinateur ديالك. نحكي بجد. انا قلت لي راه غالي، ما غاداش نقدر نشريه دابا. يلا البنات نوصل للدار نحلو ونشاركو معاكم. ان شاء الله ربي يحفظهم وربي ينجحهم، حنا خدامين غير عليهم هما. ان شاء الله ربي قدرنا باش نوفروا لهم داكشي اللي باغيين وداكشي اللي غادي يحتاجوه ان شاء الله. وكما قلت لكم ربي ينجحهم وربي يوفقهم. حنا ملي كنشوفوا الضحكة في وجههم هذيك هي الدنيا وما فيها، ملي كنشوفوهم ناجحين وفرحانين وما خاصهم حتى خير، هذيك هي الدنيا وما فيها. بالنسبة للغداء غادي ندير غير des sandwichs. كناخذ هاد les escalopes panées حاضرين، دابا نوريكم. كيما هكا panés déjà. كنحطهم في ال air fryer. Air fryer كنفرش ليها ال papier cuisson باش ما تخسرش ليا من الداخل. غنحطها هكا، حتى هذا غنحطو من الفوق، ومن بعد غادي نبدا من بعد نقلبهم. نحط على 200. Voilà، نخليهم 15 minutes ولا 10 minutes. دابا غير 5 minutes ونقلبهم، ونزيد نخليهم 5 minutes اخرى ونشوفهم. نمشي نوجد les sandwichs. انا وجدت هادو déjà، غنوجد قدامكم غير هذا. انا ما كنبغيش بزاف ديال الهريسه، غندير غير شويه. غير شوية ديال الهريسه كندير. ندير الكيتشاب، الفرماج، كل واحد يدير داكشي اللي كياكلو، غير باش ما يجيش ناشف. حاولوا ديروا les sauces هكا باش ما يجيش ناشف. هذا هو حال الصيف. راه دابا كندوي معاكم، عرفتوا شحال الساعة؟ دابا راه 6:15، 6:15 ديال العشيه. انا يلا جيت كما شفتوا. الدراري ما عندهمش بزاف ملي فاقوا من النعاس، كيباتوا سهرانين، تينعسوا حتى الصباح. دابا معنيتها هذا بحال ماشي تقولوا منه فطور، منه غدا، منه عشاء. اما في الليل غياكلوا شي حاجة خفيفه، اللي بغى شي دانونه، اللي بغى ياكل شي حاجة حلوة ولا شيبس ولا شي حاجة. Donc غندير la mayonnaise، غندير مطيشه. انا كتعجبني مطيشه، الخس، وغندير les escalopes اللي حطيتهم في ال air fryer، قطعتهم كيما هكا ونديرهم حدا بعضياتهم هكا. بالنسبة للدراري حطيت لهم ال sauce barbecue، انا ما كتعجبنيش، ها هي ما حطيتهاش. تقدروا تزيدوا فيهم حتى les frites، اما دابا ما بقاش الحال، هما جيعانين، ما بقاش الحال باش نبقى تنقلي. صافي، هذا هي الماكلة ديالنا، ماكله ديال الصيف سهلة. بالنسبة للبنات قلت لكم كندير ال papier cuisson في ال air fryer. شوفوا كيفاش دابا هذا غادي نهزو هكا، غادي نلوحو الماكينة ديالي تبقى لاباس عليها. وهذه هي الغديوه ديالنا، حاجة سهلة فيسع فيسع. الدراري ما بقاوش قادين يصبروا حيت جاهم الجوع، كما قلت لكم ما بقاش الحال. وزيد الدنيا سخونة سخونة سخونة، غادي طيبي مرقه ولا طاجين ولا شي حاجة ما غاداش تشكال. Donc نطيبوا هذا صوبت les sandwichs هادوما دابا، ومن هنا لليل حن الله يقول لك اللي بغى شي حاجة ينوض يديرها، يا اما نديروا des paninis، والا كما قلت لكم اللي بغى ياخذ دانونه، ولا اللي بغى ياخذ des chips، والا نجيبوا شي حاجة حلوة من برا. المهم هذا هو الغدا ديالنا، حاجة سهلة وخفيفة وبارده. ايوا صافي، هنا مورا ما تغدينا، جيت بغيت نصورو هو تيحل l'ordinateur، بغيت غير نوريه لكم باش تاخذوا عليه فكرة. خديت الماركة Lenovo Pro، هو اللي نصحني به السيد اللي قلت لكم تما. ال caractéristiques والله ما عندي عليهم حتى شي فكره، مكتوبين في ال facture وداك الشيء، اما انا ما كنفهمش الصراحة في les caractéristiques والكل. الا كاين شي واحد شي وحده intéressée بغاتني نصور ليها ال caractéristiques نصورهم ليها. ايوا يا البنات، هكا كيفاش دوزت النهار ديالي ديال اليوم، تشاركته معكم نهار عفوي بكل بساطة ديالو، صورت عادي spontané. ان شاء الله تكون الفيديو عجبتكم. ماذا بيا تشجعوني تنزلوا على. على زر المشاركة بالنسبة اللي مازال ما اشتركش في القناه، وتضغطوا على زر الاعجاب وتخليوا لي commentaire مزيان كيفكم زوين. ونقول لكم نتلاقى انا وياكم ان شاء الله في فيديو اخر، وتبقاو على خير وفي الامان.